ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، فحياكم الله هذه الليلة في اللقاء الثالث أو المجلس الثالث في شرح الورقات. وليلة البارحة بدأنا في باب الأمر، والأمر على وزان أو النهي على وزان الأمر، يعني تجد أن قواعد الأمر عكسها قواعد النهي إلا في بعض الأمور. فنأخذ القاعدة التي أخذناها البارحة وهي الأمر. طبعا من باب الفائدة هذه القواعد في الأمر المجرد عن القرائن، الأمر المطلق، وليست في الأمر المتعلق بقرائن معينة. فقواعد الأمر، القاعدة الأولى الأمر يعني المجرد عن القرائن يقتضي الوجوب. طبعا هذه مسألة فيها خلاف، أوصلها بعضهم كصاحب البحر المحيط والإبهاج إلى 15 إلى 15 قول، لكن ما يهمنا، نحن يهمنا ما الذي في الورقات. الذي في الورقات الأمر يقتضي الوجوب، وهذا هو الراجح والذي عليه الصحابة. ماذا يقابلها في النهي؟ ها مشايخ، النهي يقتضي ماذا؟ التحريم. النهي يقتضي التحريم. القاعدة الثانية، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين آمين آمين. قال الإمام محمد بن أحمد الحلي رحمه الله تعالى في شرح الورقات في أصول الفقه: ولا يقتضي التكرار على الصحيح، لأن ما قصد به من تفسير المأمور به يتحقق بالمرة الواحدة، والأصل براءة الذمة مما زاد عليها إلا إذا دل الدليل على قصد التكرار. أحسنت. القاعدة الثانية، الأمر لا يقتضي التكرار. الأمر لا يقتضي التكرار، يعني أنه يقتضي المرة الواحدة. خذوا مثال: الله عز وجل أمر الإنسان إذا حلف فحنث في يمينه أن يكفر عن يمينه. لو قلنا أن الأمر يقتضي التكرار فمعناها ماذا؟ أن كل يوم يكفر عن تلك اليمين، لأن الله أمرنا بكفارة اليمين، فكل يوم يكفر عنها. فلما قالوا الأمر لا يقتضي التكرار، يكفي بمرة واحدة، لأن الأمر في كفارة اليمين وكفارة القتل وكفارة الجماع نهار رمضان وكفارة الظهار كلها مجردة عن القرائن، فلم تأتي بمعنى المرة الواحدة ولم تأتي بمعنى التكرار، بخلاف الصلاة. الصلاة فيها أمر بالتكرار. قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث طلحة بن عبيد الله، قال: لما جاءه الرجل الذي من أهل نجد ثائر الرأس قال له: 5 صلوات في يومهم وليلتهم، يعني يكررونها. فهنا الأمر يقتضي التكرار، لكن في هذه المسألة لا بد أن يكون الأمر المقصود بها أن يفعل مرة واحدة. وأعطيتكم المثال عليها: إقامة الحدود والكفارات. فكفارة اليمين مثلا لو قلنا أنها تقتضي التكرار، إذن يكررها كل مرة، لكنها لا يقتضي التكرار، إنما تحصل بإيش؟ بمرة واحدة. لماذا؟ لأن العهدة قد برئت بفعلها مرة واحدة، هذا هو السبب، وهذا الذي شرحه المؤلف عندكم. طيب، النهي هل يقتضي التكرار ولا ما يقتضي التكرار؟ فكروا. نهانا الشرع عن السرقة، عن الزنا، عن القتل، عن الخمر، عن الغيبة والنميمة والكذب إلى آخره. يقتضي ماذا؟ ها يا شباب، يقتضي التكرار؟ يقتضي الدوام. أحسنت، يقتضي الدوام. فرق بين التكرار والدوام. التكرار شيء له أول وآخر، تعمله مرة واحدة ثم تكرره مرة أخرى بعد زمن مثلا، بينما الدوام هو أن يبقى على شيء واحد. فنقول النهي
يقتضي الدوام. تفضل. قال فيعمل به كالامر بالصلوات الخمس والامر بصوم رمضان، ومقابل الصحيح انه يقتضي التكرار فيستوعب القرب من قلوب ما يمكنه من زمان العمر كله وهو يكفر عن يمينه، وهذا لا يتصور. نعم. حيث لا بيان لأمل المأمور به لانتفاء مرجح بعضه على بعض. نعم. طبعا ابن القيم في بدائل الفوائد يخالف ويرى أن الأمر يقتضي التكرار. على كل حال هذا هو الراجح، أن الأمر لا يقتضي التكرار. تفضل. ثم قال ولا يقتضي الفور، لأن الغرض منه إيجاد الفعل من غير اختصاص بالزمان الأول دون الزمان الثاني. أحسنت. القاعدة الثالثة من قواعد الأمر: الأمر لا يقتضي الفور. والنهي ايش رايكم؟ النهي ما رايكم؟ النهي يقتضي الفور ولا ما يقتضي؟ طيب نشوف. طيب ننظر في الأمر لا يقتضي الفور. مثال عليه كفارة اليمين. حلف إنسان ليس عليه كفارة، حنث في يمينه، ها؟ عليه كفارة الآن ولا ما عليه كفارة؟ حنث في يمينه اليوم العصر. لو قلنا أن الأمر لا يقتضي الفور، يمكن يعملها بعد غد، بعد أسبوع، بعد شهر، بعد 5 سنوات، ما دام هو عازم على أن يفعل فلا إشكال. فمتى شاء كفر عن يمينه. طبعا الأمر يقتضي الفور هذه في المسائل أو في المسائل التي ليس لها توقيت معين، زي صلاة الظهر، صلاة العصر، هذه لها توقيت، فهي مخالفة للقاعدة، وهي أننا نقول الأمر المجرد عن القرائن، هذا ليس مجرد عن القرائن. أما كفارة اليمين فمجرد عن ليش؟ عن القرائن، يمكن يعملها بعد شهر شهرين. خلاص. الحنابلة يرون أن الأمر يقتضي ماذا؟ الفور. قالوا بس مجرد أنك تحنث في يمينك كفر مباشرة. بمجرد أن الحاكم يحكم على فلان بالقصاص يقتص منه مباشرة. لو تأخر يأثمون، تأثم الجهة التي كان بيدها أن تقيم الحكم، وغيرها من الأحكام. ما رأيكم؟ هل ترون أن الأمر يقتضي الفور أقوى أو الأمر لا يقتضي الفور أقوى؟ يعني زي كفارة اليمين، خلاص حلف بعدها بيوم حنث، هنا نقول له كفر مباشرة، ولو تأخرت تأثم. هذا رأي الحنابلة. الشافعية ومعهم المالكية يرون ماذا؟ أن الأمر لا يقتضي الفور، يمكن أن يتأخر أسبوع، شهر، سنة، سنتين، الأمر ساعة، لكنه سيعملها، يعني تبقى في ذمته حتى يعملها، لكنه يأثم؟ لا، ما يأثم على التأخير. هل ترون أن قول الجمهور أقوى قول أو قول الشافعية المالكية أقوى أم قول الحنابلة أقوى؟ خلونا نفكر في هذه المسألة. يعني لما تأتي الحنابلة كانوا احتاطوا لأنفسهم واحتاطوا للإنسان، احتاطوا للمكلف. فالمكلف عندما يكون الأمر يقتضي الفور يعني تبرأ ذمته مباشرة، لكن لو تأخر يمكن أن يموت قبل أن تبرأ ذمته. هذا رأي من؟ رأي الحنابلة، وله وجه. لكن خلوني أسرد لكم أو أذكر لكم مسألتين وأرى رأيكم فيها. امرأة أفطرت في رمضان 7 أيام لأجل الدورة، على أن الأمر يقتضي الفور، بمجرد أن تفطر من رمضان يجب عليها ماذا؟ أن تصوم اليوم الثاني، لأنها لو تأخرت إلى ذي القعدة أو ذي الحجة أو محرم أو غيرها تأثم، لأن الأمر يقتضي ماذا؟ الفور. على رأي الشافعية، لأن هذا الكتاب شافعي، على رأي الشافعية الأمر لا يقتضي الفور وليس عليها شيء، تصوم حتى لو في شعبان في السنة القادمة قبل رمضان القادم، ما في مشكلة. ها؟ لو ماتت تبقى أنها عازمة على العمل فليس عليها شيء، على مذهب من؟ على مذهب الشافعية. ما رأيكم؟ هل ترون الأوجه هنا في هذه المسألة رأي الشافعية ولا رأي الحنابلة؟
شو رأي الشافعية جود؟ طيب، قد يقول قائل يوجد دليل صارف إلى أن الأمر لا يقتضي الفورية، وهو حديث عائشة: إنه كان يكون علي الصيام من رمضان فلا أستطيع القضاء إلا في شعبان. أيوة، هل هذا دليل صارف ولا لا؟ سؤالكم أنتم، ترون صارف ولا يجوز للمرأة أن تؤخر إلى شعبان؟ ترون صارف؟ أنا ما أرى أنه صارف. فكروا، أنا ما أرى أنه صارف. أبغى ليش ما هو صارف؟ فكروا. لأن قال في الحديث، لأن قالت عائشة ماذا؟ فلا أستطيع. يعني أنا في شيء منعها، ولا هي تريد أن تصوم من شعبان، لكن في شيء من شوال، آسف، من شوال. وعائشة رضي الله عنها ما ورد أنها كانت تصوم الست، والصحابة لم يرد ولا صحابي واحد أنه صام الست من شوال. فهنا كان يمكنها تصوم في شوال، لكنها ما تستطيع، فأجلت ذي القعدة، ما تستطيع ذي الحجة، ما تستطيع، لا أن جاء شعبان. فما أستطيع قضاءه إلا في شعبان. هذا دليل على ماذا؟ على أنه يجب الصيام في شوال. طيب، في الحدود، إقامة حد السرقة أو حد الزنا أو القصاص، يجب أن يكون فوري. المذهب الثاني فيه توسع شوي. طيب، الحج، شاب بلغ سن الرجولة، يعني أصبح رجلا بالغا مكلفا، وعنده فلوس الحج، ورثها من أبيه أو اكتسبها أو أعطاه أبوه، وعنده قدرة على الحج. قال لا، ما بحج الآن، أتزوج وحج. فتأخر من يوم عمره 16 سنة أو 15 سنة إلى أن صار عمره 25 سنة. تزوج ثم أخذ زوجته وحج. يأثم على 10 سنوات السابقة أم لا يأثم؟ على رأي الحنابلة يأثم، على رأي الشافعية ما يأثم، لأنه سيحج، فوخر حتى يتزوج، يحج هو وزوجته. فعلى رأي الحنابلة يأثم، تأخر 10 سنوات، وكل سنة عليه وزر. ولذلك لما نأتي إلى الأمثلة قول الشافعية له وجه، لما نأتي لنصوص أو النظر في الأدلة نجد قول الحنابلة له وجه. طبعا يظهر لي والله أعلم قول الحنابلة، لكن أي قرينة صارفة تكفي، ولا يشترط أن تكون القرينة دليلا نصا من القرآن والسنة. طيب، نأتي إلى النهي يقتضي الفور. النهي يقتضي الفور. نهى الشرع عن الزنا. لو قلنا أن النهي لا يقتضي الفور، معناه يزني إلى أسبوعين شهر وبعدين يترك، صح ولا لا؟ لكن كونه مجرد أن نهى الشرع عن الزنا على طول ينتهي، هذا يدل على أن النهي يقتضي الفور. ولا أظن حد يخالف في مثل هذه المسألة. النهي عن الكذب، قال واحد أنا سمعت آية تحرم الكذب فسأكذب لي 2-3 شهور ثم أبدأ أترك الكذب. ما ينفع هذا، لا بد أن يترك بمجرد سماع الآية أو سماع النص القرآني أو الحديث. النهي عن الخمر يؤيد هذا الشيء. نعم، هذه القاعدة الثالثة. وضحت هذه القواعد الثلاث؟ كمل يا شيخ. وقيل يقتضي الفور، وعلى ذلك بني قوله قال يقتضي التكرار. هذا لا يلزم، فقد تحتمل هذا وتحتمل هذا. نعم، كمل. والأمر بإيجاد الفعل أمر به وبما لا يتم الفعل إلا به، كالأمر بالصلاة أمر بالطهارة المؤدية إليها، فإن الصلاة لا تصح بدون الطهارة. طيب، أحسنت. أختصرها لكم في عبارات أسهل، عبارات عصرية أسهل، وهي الأمر بالغايات أمر بالوسائل. فإذا أمرنا الله عز وجل بغاية ومصلحة كبرى فهي أمر بالوسيلة التي إليها، فإن الصلاة لا تتم وهي الغاية إلا بوسيلتها وهو الوضوء. وضحت؟ طبعا في النهي يمكن تصيغون لي صياغة، أنا والله ما في ذهني صياغة، ساعدوني فيها. النهي عن الغايات النهي عن الوسائل المؤدية إليها، ايش رايكم؟ طيب، خلاص اتفضل يا شيخ. هذه واضحة. الأمر بالغاية أمر بالوسيلة، الأمر بالصلاة أمر بالوضوء، أمر بستر العورة،
أمر بالوقت، أمر باجتناب النجاسة، وهكذا. نعم. القاعدة الخامسة: وإذا فعل بالبناء للمفعول أي المأمور به يخرج المأمور عن العهدة أي عهدة الأمر ويتصف الفعل بالإجزاء. هذه ثمرة الأمر، تنفيذ الأمر وطاعة الله عز وجل ورسوله فيما أمروا، هذه تقتضي خروج الإنسان من العهدة وبراءة الذمة. نعم. الذي يدخل في الأمر والنهي وما لا يدخل، هذه ترجمة. أيوة، هذه مسألة ذكر فيها من الذي يدخل ومن الذي لا يدخل، وهذه تتعلق بالعموم والخصوص، ما لها علاقة في باب الأمر. لماذا قحمها المؤلف في باب الأمر لا أدري، لكنها لا علاقة لها في باب الأمر، هذه تذكر في باب العام والخاص، فهي من مسائل العموم. فعندما تنزل آية يا أيها الناس اتقوا ربكم، يدخل فيها المسلم والكافر والصغير والكبير إلى آخره. تفضل يا شيخ. يدخل في خطاب الله تعالى المؤمنون، وسيأتي الكلام في الكفار والساهي والصبي والمجنون غير داخلين في الخطاب لانتفاء التكليف عنه، ويؤمر الساهي بعد ذهاب السهو عنه بجبر خلال السهو بقضاء ما فاته من الصلاة وضمان ما أتلفه من المال. أحسنت. طيب، قالوا الكفار والذي يدخل في الأمر والنهي ما لا يدخل في خطاب الله تعالى المؤمنون، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الناس اتقوا الله، اتقوا ربكم. يدخل فيها المؤمنون، خلاص. وهذا من باب أولى. الثانية قال وسيأتي الكلام في الكفار، يعني بعد سطرين: والساهي والصبي والمجنون غير داخلين في الخطاب. ايش تعريف الساهي؟ ما الساهي؟ السهو، ما تعرف السهو؟ السهو هو النسيان مع الغفلة، سجلوا عندكم: النسيان مع الغفلة، فهو ينسى مع نوع غفلة. أما الناسي لوحده فإنه مكلف، وأما الغافل لوحده فهو مكلف. ولذلك الله عز وجل يقول: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، فأنكر عليهم الغفلة. لكن الساهي غير داخل في الخطاب، فإذا تذكر بعد زمن أصبح غير ساهي فينطبق على الحكم. أما الصبي والمجنون فورد فيها حديث، من يعرفه؟ نعم يا شيخ. رفع القلم عن ثلاثة: عن المجنون حتى يفيق، وعن الصبي حتى يحتلم، وعن النائم حتى يستيقظ. هذا هو الدليل. طيب، عطنا والكفار. قال: والكفار مخاطبون بفروع الشرائع وبما لا تصح الا به وهو الاسلام، لقوله تعالى: حكايه عن الكفار: ما سلككم في سفر قالوا لم نكن من المصلين. وفائده خطابهم بها عقابهم عليها الا تصح منهم حال الكفر لتوقفها على النيه المتوقفه على الاسلام، ولا يؤاخذون بها بعد الاسلام ترغيبا فيه. أجمع العلماء على أن الكفار مخاطبون بأصول الدين، بالعقائد، بالتوحيد، فهذا لا خلاف بين العلماء فيه. وقد جاء النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى كفار مكة بالتوحيد، فكانوا مخاطبين به. فالخطاب بالعقيدة بالتوحيد هذا لا خلاف فيه. الخلاف حصل في الكافر، هل يخاطب بفروع الشريعة أم لا يخاطب؟ يعني الكفار في هذه اللحظة لم يصلوا المغرب، ما صلوا المغرب، فهل هم مخاطبون بصلاة المغرب؟ نقول نعم، الكفار مخاطبون بصلاة المغرب اليوم، وبعد قليل سيخاطبون بصلاة العشاء، واليوم خوطبوا بصلاة الفجر والظهر والعصر. الكفار مخاطبون بالعبادات جميعا، بالزكاة، بالصوم، بالحج. الكفار مخاطبون بالأخلاق، بالصدق والأمانة والوفاء وغيره، وترك الأخلاق القبيحة. فالكافر مخاطب كما المسلم مخاطب بالضبط، ولا اختلاف بينهم. لكن لا تصح منهم
إلا بشرطها. والشرطها لما يجي يصلي المغرب يبدأ يسلم، أول شيء يسلم ثم يصلي. فلو أنه صلى وهو كافر لا تقبل منه. إذن نخلص بنتيجة أننا نقول كما أن للصلاة شروطا مثل الوضوء وستر العورة واجتناب النجاسة ودخول الوقت، فكذلك للكافر في عباداته شرط وهو دخوله الإسلام. فإذا دخل الإسلام ما عاد أصبح كافرا، فالكافر مخاطب بفروع الشريعة. طيب جيد. إذن لو مرينا يوم من الأيام بمجموعة كفار وقت صلاة المغرب نقول قوموا صلوا المغرب، لا. طيب فما الفائدة من المسألة؟ إذن المسألة ليس منها فائدة. يقول صاحب سيارة بنز لوحة كاف راء سين 712، كاف راء سين 712، قفل على المصلين، طلع سيارته. طيب ما الفائدة من المسألة؟ الفائدة ذكرها المؤلف، اقرأوها. ها؟ لا ما هي دعوة، لا موجودة هنا. أيوة يا شيخ أنت. ها؟ أنهم يعاقبون عليها في الآخرة، في الدنيا لن يعاقبوا، لا يؤمرون بها حتى يسلموا. نتعامل معهم على أنهم كفار وليسوا مسلمين في كثير من المسائل، لكن العقوبة في الآخرة سيعاقبون على ترك صلاة المغرب اليوم وصلاة العشاء اليوم، سيعاقبون عليها. وذكر المؤلف دليلا: ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نكن من المصلين. كانوا مسلمين وكانوا كفار. أين في الآية أنهم كفار؟ عن المجرمين: ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نكن من المصلين. والصلاة فرع من فروع هذا الدين. ولم نكن نطعم المسكين، واحتمال أنهم مسلمين واحتمال أنهم كفار. وكنا نخوض مع الخائضين، احتمال أنهم مسلمون واحتمال أنهم كفار. وكنا نكذب بيوم الدين. كفار ولا مسلمون؟ كفار. إذن هذه الآيات في من؟ في الكفار. فلما يسألون في نار جهنم لماذا دخلتم سقر، ذكروا أن سبب دخولهم سقر تركهم لفروع الشريعة، فدل على أنهم يعذبون بها. وهذا هو الدليل على أن الكفار مخاطبون بفروع الشريعة. وفي آيات أخرى خذوا، يقول الله تعالى في سورة النحل: الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب. لأنهم كفروا عذبهم الله، ولأنهم صدوا عن سبيل الله زادهم الله عذابا بالصد. إذن هم مخاطبون بفروع الشريعة. الثالثة: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. كفار. هؤلاء مسلمون لكن عكسهم كفار. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون وما يفعل ذلك الثلاث: الشرك والقتل والزنا. خلاص؟ ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. المضاعفة سببها ماذا؟ القتل والزنا. أما أصل العذاب فهو بسبب الكفر. فدل على أن الكفار مخاطبون بفروع الشريعة، أوامرها ونواهيها. ولما بعث النبي صلى الله عليه وسلم معاذا إلى اليمن قال: إنك تقدم على قوم أهل الكتاب فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، فإنهم أطاعوك لذلك فأخبرهم أن الله قد افترض عليهم 5 صلوات في يومهم وليلتهم. ايش تفهم الحديث؟ أن الله قد افترضها عليهم وهم كفار. نعم. طيب ننتقل لبعدها. واضحة أحد الأسئلة في هذه النقطة؟ فالكفار مخاطبون بفروع الشريعة، لكن مبنى الحكم ومناطه على العقوبة. تفضل شيخ. قوله ولا يؤاخذون بها بعد الإسلام ترغيبا. نعم. هل نطالبهم بأنهم يعيدون الصلوات التي كانوا وقتها كفارا؟ لا، فلا نأخذهم بها. لا يأخذون بها في الآخرة أنهم تابوا عنها، ولا يأخذون بها في الدنيا فنقول له ادفع زكاة السنوات السابقة، صل الصلوات السابقة، صوم الرمضان السابق. لا. نعم. أيوه.
نعم، وهذا دليل على أنهم مخاطبون بفروع الشريعة، ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم رجم اليهوديين المرأة والرجل، ويجبرون على هذه كلها إلا في حالة واحدة، إذا كان في دينهم جوازه، هذه مسألة. نعم. اللي بعدها يا شيخ. ثم قال: الأمر بالشيء نهي عن ضده، والنهي عن الشيء أمر بضده. هذه القاعدة الخامسة: الأمر بالشيء نهي عن ضده. النهي عن الشيء أمر بضده. هذا في الضد الواحد، عرفتوا؟ في الضد الواحد. لكن إذا تكاثرت الأضداد فأريدكم أن تصوغوا لي صياغة غير هذه الصياغة. الأمر بالشيء نهي عن جميع أضداده ولا عن أحد أضداده؟ صالكم فكروا. طيب واحد يجازف يجاوب عن جميع أضداده، ما اللي قاله؟ أحسنت. طيب النهي عن الشيء أمر بجميع أضداده أم بأحد أضداده؟ بأحد أضداده. جميل. إذن الأمر بالشيء نهي عن جميع أضداده، والنهي عن الشيء أمر بأحد أضداده. فهمت شيء؟ حد عنده مثال؟ أيوة أنت؟ أحسنت. خلاص، عندي 4 حالات: القيام، الركوع أو 5، الجثو على الركبتين، الجلوس، الاضطجاع. خلاص، قيام، ركوع، جثو على الركبتين، جلوس يتربع مثلا، اضطجاع. فالأمر بالقيام نهي عن جميع الأضداد، عن الركوع والجثو والجلوس والاضطجاع. النهي عن القيام أمر بأحد الأربع، اختار واحدة واعملها. وضحت الآن؟ هذه هي. إذن الأمر بالشيء نهي عن ضده، النهي عن شيء أمر بضده. لكن لو أردنا نضيف قاعدة ثانية نضيفها أحسن وتجعل سادسا: الأمر بالشيء نهي عن بعض أضدادها ولا جميع؟ النهي عن الشيء أمر بأحد أضداده. جميل. تفضل شيخ. فإذا قال نفسه كان ناهيا له عن التحرك، أو لا تتحرك كان آمرا له بالسكون. إذن عندي إذا كان واحد مثلا 2 حركة وسكون، حركة وسكون، فالأمر بالحركة نهي عن إيش؟ والنهي عن الحركة أمر بإيش؟ بالسكون. هذه إذا كانت، لكن إذا كثرت الأضداد لا، اختلف الحكم. نعم. قال: والنهي استدعاء، أي طلب الترك بالقول ممن هو دونه على سبيل الوجوب، على وزان ما تقدم في حد الأمر. إذن نقول ماذا؟ النهي، هاي مشايخ، على وزان الأمر، يعني عكس الأمر تماما. فإذا كان الأمر استدعاء طلب الفعل، فالنهي استدعاء طلب ليش؟ الترك. تفضل يا شيخ. ويدل النهي المطلق شرعا على في العبادات. أحسنت، يكفي. القاعدة السابعة في باب النهي، واحد خطه كويس يسجلها زي خطي كذا حلو، اللي خطه تعبان لا يقوم، ولا واحد خطه زين. طيب نبغى من قدامنا هؤلاء. قوم يا شيخ، اكتب رقم 7 بالأحمر. بالأحمر، لا اكتب هناك. النهي يقتضي الفساد. تبقى في ذمته ولا يكتب له أجر، بل يكتب عليه وزر، فيتوب إلى الله عز وجل ويعيد الصلاة. هذا هو المقصود.
في المعاملات إذا باع بيعا ربويا هنا يبطل العقد ويجب عليه أن لا يستخدم المال وذاك لا يستخدم السلعة، وترجع السلعة لصاحبها الأول ويرجع المال إلى صاحبه الأول ثم يعاد البيع لا بأس. هذا معنى الفساد، فساد المنهي عنه، لا يجوز له ثمرته أنه لا يجوز له استخدامه، وذكرناها في الصحيح والباطل. هذه قاعدة أن النهي المطلق عن القرائن يقتضي ماذا؟ يقتضي فساد المنهي عنه. ثم ذكر نوعين في العبادات وفي المعاملات. نسمع العبادات. قال في العبادات سواء نهي عنها لعينها كصلاة الحائض وصومها، أو لأمر لازم لها كصوم يوم النحر والصلاة في الأوقات المكروهة. طيب لا انتظر يا شيخ انتظر. كيف نهي عن لعينها في صلاة الحائض؟ كيف نهي عنها في صلاة الحائض وصومها؟ أو أمر لازم لها كصوم يوم النحر. طيب نهى النبي صلى الله عليه وسلم في حديث عائشة رضي الله عنها قالت أليس إذا حاضت لم تصلي ولم تصم؟ نهي ولا ما هو نهي؟ طيب نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يومي العيد أو عن صوم يومي الفطر والأضحى، ما هو نفسه. هناك نهى عن صوم الحائض وهنا نهى عن صوم يوم العيد. فكيف المؤلف فرق فجعل تلك للعين وهذه للازم؟ لأن ثلاث أشياء: للذات، للازم، لغير اللازم. صارت ثلاث أشياء. طبعا أنا ما أريد أن أتوسع في هذه المسألة للي رأي خاص فيها سأذكر لكم بعد قليل. فما رأيكم؟ ما الفرق؟ لماذا جعل أن النهي في صلاة الحائض وصومها تنصب على العين، بينما في صيام يوم النحر والأوقات المكروهة تنصب على اللازم؟ لماذا؟ طيب تفضل. نهى عن ذات الصلاة، لا نهى عن صوم اليوم. طيب ما هي نفسها؟ ها؟ طيب ونهي عن صوم الحائض لكونها حائض، صح؟ إيه؟ فإذا طهرت أمرها بالصوم. إذن بالوصف الموجود فيها، صح ولا لا؟ تراك جوابك صحيح بس لازم أناقشك شوي بس. يا شيخ عاطف هل رفعت يدك؟ أيوه. ها؟ كلام الرجل ممكن نضيف إضافة أنها حتى لو صامت لا يقضى صومها. لو صلت أو صامت الحائض فهي آثمة. ولو صام يوم العيد ويصح صومه. الصيام صحيح لكنها مع الإثم. إيه بس المؤلف خالفك يقول لا صيامه باطل. قال عندك. ايوه اللي قدامه تفضل يا شيخ. لأن صلاة الحائض لا تتوفر فيه الصلاة عينها، شروط الصلاة الطهارة، فهي لم تطهر حتى تصلي. أما في الصوم فالصوم شروطه موجودة ويجوز أن يصوم، لكن لا يصوم لوجود المانع اللازم في غير الصوم. طيب وصوم الحائض؟ طبق كلامك على صوم الحائض. الصلاة يمكن فيها إشكال لكن الصوم لا. الصوم صوم يوم النحر وصوم الحائض واحد. ما الفرق بينها؟ شوف فرق؟ ما هي نفسها، صح ولا لا؟ أيوة يا شيخ. النهي انصب على المكلف، أحسنت، بينما هنا انصب على أحد الأشياء الخارجة عن الحكم وهو الزمن. جيد أحسنت، هذه نقطة، هذه نعم انصب على ذات، هنا انصبت على الذات وهناك انصبت على الوصف. صبت على ذات المكلف وهناك انصبت على الوصف. لكن أيضا هناك فارق آخر ذكر بعض العلماء وهو أن صلاة الحائض يعني منعت الحائض من ثلاثة أشياء: من الطهارة، من الطواف والصلاة والصوم، بخلاف الصيام انصب على شيء خارجي اللي هو الزمن. طيب نأخذ المعاملات. وفي المعاملات إن رجع إلى نفس العقد
بيع الحصاة يقف الرجل المشتري ويقول له البائع خذ هذه الحصاة وقفي بظهرك وارمي بها كذا. طبعا هذه إحدى صور بيع الحصاة، ارمي بها هكذا، وأي ثوب تقع عليه الحصاة فهو لك ب200. قد يقع على ثوب يستحق 500 ريال، وقد يقع على ثوب يستحق 50 ريال، مثل طريقة اليانصيب، فيأخذ هذه الحصاة ويرميها على الخلف، وأي ثوب وقعت عليه فهو إيش؟ فهو ب200 ريال. فنقول هذا هو بيع الحصاة. الإشكال لماذا جعله في نفس العقد؟ الثانية أو لأمر داخل فيه كبيع الملاقيح. ما معنى بيع الملاقيح؟ الملاقيح فكرتها التالي: البيع له أركان نجعلها 5: بائع ومشتري وهما العاقدان، ثمن وسلعة وهو المعقود عليه، صيغة وهي الإجابة والقبول. كم صارت؟ 5. بيع الملاقيح ينضبط فيه الخمسة الأركان، ففيه بائع وفيه مشتري وفيه ثمن وفيه بضاعة، وهي تلك الشاة أو البقرة أو الناقة التي هي حامل أجنتها في بطونها. هنا لما تنظر في البيع تجد أن أركانه اكتملت، فحصل وجود البائع والمشتري العاقدان، وحصل وجود المعقود عليه وهو الثمن والمثمن، وحصلت الصيغة سواء كانت بالمعاطاة أو بالإجابة والقبول، حصلت جميعا. فأين النهي؟ النهي ينصب على قضية خارجية خارج موضوع البيع، وهو الحمل. وهنا هذا الحمل موجود في أحد أركان العقد، وهو في البضاعة في المعقود عليه، فقال داخل فيه لأنها في بطن أمها، فقال فإن كان غير أو لأمر داخل فيه كبيع الملاقيح. طيب في أمر خارج عنه، تفضل. أو لأمر خارج عنه لازم له كما في بيع درهم بدرهم. نفس الفكرة التي ذكرتها، نفس الفكرة التي ذكرتها في ماذا؟ في بيع الملاقيح. خلاص، بيع الدرهم بدرهم، هذا درهم ويقابله درهم. تقدر تفك يا شيخ؟ صار صعب. 70 درهم يقابله درهم، هذا هو البيع. فعندي ثمن ومثمن، وعندي بائع ومشتري، وعندي صيغة، وكلها حصلت، لكن في حاجة زايدة هنا وهي درهم آخر. هل هو داخل في الدرهم الأول؟ لا، خارج عنه. واضح هذه المسألة؟ فلذلك ماذا قال عندكم؟ اقرأها، أعيد قراءتها. أو لأمر خارج عنه لازم له كما في بيع درهم بدرهم. إذن اتضح الآن بيع الملاقيح داخل فيه. لماذا؟ لأن هذه الشاة حامل جنينها في بطنها. هنا درهمين، كل الدرهم الثاني خارج عن الدرهم الأول. تفضل شيخ. طيب يكفي يا شيخ، خلني أشرح هذه. امسح السبورة، أحد يمسح السبورة. الأقلامي نفس هذه ما هي باني، إلا نفسها. ننتقل الآن إلى الخلاصة في هذا الموضوع. المؤلف فرع وفصل وأطال، وهناك من العلماء من علق على الوصف وعلى الذات، فالجديد على أصول الفقه يتعب في مثل هذه المسائل. أنا أريحكم وأعطيكم القاعدة بشكل آخر، وإن شاء الله من الخلاصة واحدة، النتيجة واحدة، وهي أن النهي عن الشيء يقتضي الفساد ما لم يصرفه صارف. واضح هذه المسألة؟ النهي عن الشيء يقتضي الفساد ما لم يصرف. انتهينا من هذه القاعدة، نحفظها بهذا الشكل. أضيف ما لم
يصرفه صارف. طيب نبغى الآن إذن أي شيء نهى عنه الشرع القرآن والسنة فهو فاسد، حتى تأتيني أنت بقرينة صارفة من الفساد إلى الصحة. واضح القاعدة الآن؟ وهذه مريحة لكم جدا، والخلاصة سنتفق جميعا مع هذه الطريقة، فنقول النهي عن الشيء يقتضي الفساد ما لم يصرفه صارف. دعونا نرى النهي عن صوم يوم العيد، ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم النهي عن صوم يوم العيد، إذن الصيام فاسد. خلاص؟ طيب الصلاة في الدار المغصوبة اقراها، إذا كان الأمر ليس الأمر اللازم له. فإن كان غير لازم له كالوضوء بالماء المغصوب مثلا، وكالبيع وقت نداء الجمعة لم يدل على الفساد خلافا لما يفهمه كلام المصنف. أحسنت. باقي شيء ولا خلص؟ طيب نأتي إلى الوضوء بالماء المغصوب ومثله الصلاة في الدار المغصوبة. طيب استخدام الماء المغصوب جائز ولا حرام؟ حرام، هذا ما نختلف فيه، استخدامه حرام، هذا عند الاستخدام سواء في الوضوء أو في غيره. استخدام الدار المغصوبة حرام، لو أجرها مثلا أو باعها أو سكنها فهذا كله حرام لا يجوز. فهنا نقول يحرم استخدام الماء المغصوب ويحرم السكن في الدار المغصوبة. طيب إيش رأيك في الوضوء؟ أي استخدام لا يجوز في بالماء المغصوب، أي استخدام ومنع الوضوء لا يجوز، وأي فعل نفعله في الدار المغصوبة حرام، حتى الصلاة. انتهينا. لكن هل ورد نص خاص بتحريم الوضوء بالماء المغصوب؟ هل ورد نص خاص؟ ورد شيء؟ لا. هل ورد نص خاص بأن الصلاة في الدار المغصوبة والمسروقة حرام؟ ما ورد. واضح المسألة؟ لم يرد لا في هذه ولا في هذه. فهنا نقول الوضوء مأمور به، استخدام الماء المغصوب منهي عنه، لكن مورد الأمر غير مورد النهي، ولم يأتي نص خاص يقول بتحريم الوضوء بالماء المغصوب، مثل ما حصل في الصلاة في الأوقات المكروهة أو صيام يوم العيد. كذلك هنا الصلاة مأمور بها، استخدام الدار المغصوبة حرام. طيب الصلاة في الدار المغصوبة لم يرد فيها نص خاص، فقلنا مورد الأمر وهو الصلاة والوضوء غير مورد النهي وهو الدار المغصوبة والماء المغصوب. اختلف المورد ولا ما اختلف؟ اختلف تماما. وبناء عليه فنقول هو يأثم لاستخدام الماء ووضوءه صحيح لعدم الدليل الخاص. واضح الآن؟ مثل الصلاة في الدار المغصوبة، هو يأثم في استخدام الدار المغصوبة وصلاته صحيحة لعدم ورود النص الخاص. وضحت القاعدة دي؟ هذا هو، هذا الذي ذكر عندكم في الكتاب. طيب بقي عندي مشكلة، وهي البيع بعد النداء الثاني يوم الجمعة. البيع بعد النداء الثاني يوم الجمعة. البيع يعني هذا المسجد فيه جمعة، في جمعة. طيب هذا المسجد فيه صلاة جمعة، وبرا هناك برا المسجد في واحد يبيع مساويك. بدأ الخطيب وطلع المنبر قال السلام عليكم ورحمة الله، قام المؤذن أذن، بدأ الخطيب في الخطبة وصاحبنا يبيع مساويك برا، وجمع بين مصيبتين، يبيع في داخل في حوش المسجد، وحوش المسجد جزء من المسجد، ويبيع بعد النداء الثاني يوم الجمعة. طيب هل ورد نهي خاص في البيع بعد النداء الثاني يوم الجمعة؟ ورد نص خاص، صح ولا لا؟ آية الجمعة. طيب هنا ورد النص الخاص. طيب قولوا انه يقتضي الفساد، قلنا لا.
طبعا هذا كلام المؤلف. وكذلك النهي عن البيع داخل المسجد، والرجل باع داخل المسجد فخالف في المكان وخالف في الزمان، فما حكم البيع؟ قال البيع صحيح. طب خلونا نشوف تفسيره. طبعا كنت أرجح أن البيع باطل، ففوجئت أن ذكر الإجماع في هذه المسألة، لكن حقيقة تحتاج إلى تأمل أكثر. خلونا نرجع مرة ثانية. طيب فلماذا صححتموه مع أن هناك دليل خاص؟ إيش السبب؟ قالوا هل النهي هنا ينصب على البيع ولا على الصلاة؟ يعني مناط الحكم، علة الحكم، هل المصلحة في أو الحكمة من هذا التحريم هل هو لأجل البيع أم لأجل الصلاة؟ البيع الحمد لله أركانه موجودة، شروطه موجودة، أوضاعه موجودة، ما في أي مشكلة. البيع المشكلة فين؟ في الصلاة. فلأنه انشغل عن الصلاة بالبيع حرمنا عليه البيع. فهذا دليل ما دام مدار الحكم على الصلاة فيبقى البيع على صحته، لكنه يأثم لأنه انشغل عن الصلاة لا لأنه اشترى. فالبيع أركانه موجودة، شروطه موجودة، إنما الذي اختل الصلاة وليس البيع، فلذلك يقع الحكم على الصلاة. هذا هو توجيه الشافعية وغيرهم لهذا القول. طبعا هو قول جمهور، ورد عن الحنابلة أنهم لا يجيزون هذا البيع. طبعا لا أخفيكم الحنابلة يرون أن الصلاة في الدار المغصوبة ماذا؟ باطلة. قلنا ليش باطلة مع عدم ورود النص؟ قالوا لأن ركوعه في حرام، وسجوده في حرام، وقيامه في حرام، والحرام والصلاة في الحرام بدعة، والبدعة محدثة، والمحدث مردود عليه في وجهه. قال صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، مردود عليه في وجهه. وهذا قول وجيه له وجاهة. صلى في حرام، والصلاة في الحرام بدعة، والصلاة عبادة، والعبادة لابد لها من دليل، وهنا خالف الدليل فأتى ببدعة فهي مردودة عليه. وهذا قول وجيه، ولكن الراجح ما ذكرته لكم أن وضوءه صحيح واستخدامه للماء المغصوب حرام، فانفكت الجهتان منفكتان، جهة الوضوء ومورده غير جهة الماء المغصوب ومورده. وجود النص الخاص غير مؤثر في المسألة. أي مسألة؟ في مسألتين هنا ومسألة هنا ما في نص خاص. هنا ما في نص خاص. طيب وهنا وجد النص الخاص. وجد النص الخاص وجدنا له ما يخرجه. ما فهمت. وش كان علة؟ تتعلق بالصلاة لا تتعلق بالبيع. البيع ما في إشكال. طيب وجود النص الخاص هنا ما أثر في المسألة. أيوه أنا قلت أنا أن النفس تميل إلى أن البيع بعد النداء الثاني يوم الجمعة أنه باطل، لكن خلنا على مذهب الشافعي. مذهب الشافعي رأى أن المسألة تتجه إلى الصلاة، ما لها دخل في البيع. البيع ما فيه إشكال كان في الصلاة فيأثم لصلاته. نعم. قال وترك أي توجد صيغة الأمر والمراد به أي بالأمر الإباحة كما تقدم. هذه صيغة أخرى للأمر، وصيغ الأمر كثيرة، لأن صيغ الأمر قد تكون طبعا قاعدتنا الأمر يقتضي الوجوب. خلونا نطبق الأمر يقتضي الوجوب والصيغة الموجودة. تفضل يا شيخ. الأولى المراد به أي بالأمر الإباحة، كما في قوله تعالى وإذا حللتم فاصطادوا، وقوله تعالى كلوا واشربوا. فهل هذا الأمر يقتضي الوجوب؟ كلوا يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. فهنا أمر بالأكل والشرب. فهل الأمر بالأكل والشرب من باب الوجوب أم من باب الإباحة؟ من باب الإباحة أو التهديد. اعملوا ما شئتم. قال التهديد هو اعملوا ما شئتم. اعملوا شئتم. أي آية هذه؟ حد يذكرنا بالآية؟ إنهم بما تعملون بصير. خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. هل معناها اعملوا ما شئتم تريد أن تعمل معاصي ويجب عليك أن تعمل معاصي؟ هذا شيء تريد الطاعات وجب عليك أن تعمل الطاعات، تريد المعاصي وجب عليك أن تعمل المعاصي. اعملوا ما شئتم. هل هذا هو المقصود في الآية أم أنه نوع من التهديد والتخويف؟ إذن لا بد عندما تعيش مع الآية النص سواء القرآن أو السنة أن تفهم أين يتجه. يقول الله تعالى للنبي صلى الله عليه وسلم
ذرني ومن خلقت وحيدا. هل نفهم منها أن معنى ذرني أنها وجوب؟ لا، هذا تهديد للوليد بن المغيرة. نعم. أو التسوية نحو فاصبروا أو لا تصبروا. ماذا تكملة الآية؟ سواء عليكم، فسماها تسوية. أو التكوين نحو كونوا قردة خاسئين. نعم. وهذه أشياء قدرية لا علاقة لها بأن الأمر يقتضي الوجوب. نعم. انتهى المؤلف من الأمر وانتهى من النهي وانتقل إلى إحدى دلالات الألفاظ وهو العام، وهو أطول باب في دلالات الألفاظ في أصول الفقه، باب طويل جدا ومسائل كثيرة نأخذ بعضها. تفضل يا شيخ. وأما العام فهو العام الشيء فصاعد من غير أصل، من قوله عملت زيدا مع عمرو بالعطاء. قوله مع عم شيئين فصاعدا يستحيل أن يقول مع عم شيئا واحدا. جاء زيد، ما هو عموم هذا؟ مع عم شيئين فصاعدا. مثلا قوله تعالى إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، عامة في كل مسلم ومسلمة. فصاعدا من غير حصر، مثل 20 و30، هذه ايش تعتبر؟ يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، فهذا بحصر. صار عم شيئين فصاعدا لكن بحصر، عندما قال يكن منكم 20 صابرون. لكن هذا من غير حصر، من قوله عملت زيدا مع عمرو بالعطاء وعملت جميع الناس بالعطاء، أي شغلتهم به، ففي العام شغول. وألفاظه الموضوعة له 4. ضعوا في الصفحة المقابلة قاعدتين أو معيارين للعموم. اكتبوا معيار العموم، معيار العموم، وسنطبقها الآن إن شاء الله. المعيار الأول: ضع مكان لفظ العموم لفظة كل، فإذا انضبطت فهو عام. مثل إن الإنسان لفي خسر، إن كل الناس لفي خسر، مضبوطة؟ مضبوطة. طيب، مثل اقتلوا المشركين، شيل الأل وضع مكانها كل، ايش تصير؟ اقتلوا كل المشركين، مضبوطة؟ ماشي مضبوط؟ مضبوط. إن المسلمين والمسلمات، إن كل المسلمين وكل المسلمات وكل المؤمنين وكل المؤمنات إلى آخر الآية، مضبوطة؟ في أشكال؟ طيب، القاعدة الثانية: جواز الاستثناء منها، جواز الاستثناء منها. مثل اقتلوا المشركين إلا النصارى مثلا، يجوز ولا ما يجوز؟ اضرب زيدا إلا زيدا، تنفع هذه؟ ما تنفع، هذا ما هو عام. لكن لما تقول اقتلوا المشركين إلا أهل الذمة، ما رأيكم؟ مضبوطة؟ إذن أي استثناء فهو معيار للعموم. فإذا أعطيتك مثالا ماذا تصنع؟ تأخذ هذا المثال وتجرب عليه أحد هذين المعيارين، إما أن تجعل مكانه كل وترى، وإما أن تجعل له استثناء وترى. إذا ضبطت الجملة منطقا وعقلا ففي هذه الحالة خذ بها واجعلها من العموم. واضح هذه المسألة؟ أينما تكونوا يدرككم الموت. أينما تكونوا يدرككم الموت، هل هذه فيها عموم؟ أينما تكونوا، كل مكان تكونوا يدرككم ليش؟ الموت. مشت أينما تكونوا يدرككم الموت إلا فلان وفلان، ماشية؟ إذن هذا هو. وضحت المسألة؟ وامشي على هذه القاعدة في كل عام. نأخذ ألفاظ العموم، هو ذكر 4. طبعا العموم له صيغ، العموم له صيغة، وذكر له 4 صيغ هنا، وإلا في كتب الكبار يتوسعون فيها. عطنا الأول: الاسم الواحد المعرف بالألف واللام، نحو إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا. أحسنت. اكتبوا مثال آخر: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما، يعني ضع عليها كل سارق
وكل سارقة فاقطعوا أيديهما. فهذا واحد، السارق واحد ولا ما واحد؟ خلاص، لكنه عرف بالألف واللام فقال والسارق والسارقة. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. فأتى بمفرد لكن له ال، وال هنا استغراقية. خلاص يا مشايخ، واضحة؟ وهنا المثال إن الإنسان لفي خسر. خذ آية ثانية، إن الإنسان ليطغى، يعني كل إنسان يطغى إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات طبعا. إن الإنسان خلق هلوعا، كل إنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. طيب الثاني، ثانيا واسم الجمع معرف بالله نحو اقتلوا المشركين. المشركين، اقتلوا المشركين يعني كل المشركين. ضعوا معها مثال آخر، إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فأتى بالجمع، هناك مفرد معرف وهنا جمع معرف. طبعا هذا أقوى، الثاني أقوى من الأول لأنه اشتمل على شيئين، الأول كونه جمعا وكونه عرف بالاستغراقية. الآن الثالث، ثالثا والأسباب المبهمة كمن في من يعقل كمن دخل داره فهو آمن. قال النبي صلى الله عليه وسلم من دخل دار أبي سفيان فهو آمن. ضعوا عليها كل من دخل دار أبي سفيان فهو آمن. عامة ولا ما هي عامة؟ طيب استثناء، من دخل دار أبي سفيان فهو آمن إلا فلان وفلان، تمشي. إذن هذا يدل على أن من في من يعقل، من يعقل هذه تعتبر ماذا؟ سواء كانت شرطية أو موصولة أو غيرها، فتعتبر من العموم. وما فيما لا يعقل نحو ما جاءني منك أخذته، كل شيء جاءني منك أخذته. إذن عامة ولا ما هي عامة؟ طيب طبعا الفرق بين من وما أن من تنصب على الذوات. ما الفرق بين من وما؟ بعض الناس يقول من للعاقل وما لغير العاقل، لكن وجدنا من لغير العاقل ووجدنا ما للعاقل، وليظهر الله أعلم أن من تنصب على الذوات وما تنصب على الصفات. طيب اللي بعدها، وأي استثنائية أو شرطية وموصولة في الجميع، أي من يعقل وما لا يعقل نحو أي عبيدي جاء فأحسن إليه، كل عبد من عبيدي جاء إليك فاحسن إليه. نعم. وأي الأشياء أردت أعطيتك، أحسنت. وأين في المكان نحو أينما تكن أكن معك، في كل مكان تكون فيه أكون معك. كل. ومتى في الزمان نحو متى شئت جئتك، وما في الاستفهام نحو ما عندك، أي شيء عندك، فهي داخلة في كل. نعم. والجزاء نحو ما تعمل تجزى به، هذا شرط. نعم. وفي نسخة والخبر بدل الجزاء نحو علمت ما عملت، ما عملت، علمت ما علمت، عد شكلوها يعني الذي عملت. فالأسماء الموصولة والاستفهام والشرطية كلها تدخل في باب العمومات. وغيره كالخبر على النسخة الأولى والجزاء على الثانية. عكس. الرابع، ولا في النكرات نحو لا رجل في الدار، ومثلها لا إله إلا الله، صريحة جدا في العموم. لا إله نفي للعموم ثم استثنى، والاستثناء معيار ايش؟ العموم. وضحت لكم؟ فقال إلا الله، فأخرج كل الآلهة ولم يبق إلا إلها واحدا وهو الله عز وجل. فهذا معنى لا إله إلا الله. لا إيمان لمن لا أمانة له، يعني ارتفاع كل الإيمان لمن لا أمانة له. يؤذن. طيب يا مشايخ، طيب خذوا معكم مصاحف سواء عن طريق الجوال أو تأخذ لك مصحف وتابعني فيه. مسجد ما في مصاحف قليلة. خذوا معكم مصاحف وافتحوا صفحة 428 سورة سبأ.
طبعا اخترتها كذا، يعني ليس هناك عندي هدف فيها، ما اختيار هكذا. يجوز في الجوال ويجوز انك تاخذ المصحف، افضل لك تاخذ المصحف، الافضل هو المصحف، لاني اخاف شوي الجوال تفتح الواتساب بتتابع وبعدين ترجع تشوف معي، فخليك على المصحف افضل. 428 خلاص. ارجعوا معي المذكرة. أخذنا ألفاظ العموم، الاسم الواحد المعرف بالألف واللام، ذكرنا السارق والسارقة الزانية والزاني إلى آخره. الثاني اسم الجمع المعرف باللام، مثل اقتلوا المشركين، إن المسلمين المسلمات. ثم الأسماء المبهمة سواء كانت موصولة أو شرطية أو استفهامية. خلاص. ثم لا في النكرات، جاءت نكرة بعد لا، مثل لا إله إلا الله. اكتبوا 5 عندكم. المضاف إلى نكرة، المضاف إلى نكرة، المضاف إلى نكرة، مثل وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، مثلا آيات ربكم، مثلا آيات ربكم. خلاص. عندكم الآن ال5 الصيغ موجودة عندكم على المذكرة. اقرأ هذه الصفحة فقط، صفحة 428، وأخرجوا منها بالقلم، ضع على المذكرة، أخرجوا منها الكلمات العامة. طبعا الدورة قصيرة، ولا سنعمل لكم تجربة مرة ومرتين وثلاث واربع حتى تعرف كيف تستخرج الألفاظ العامة أو الكلمات العامة. نعم. إيه بعدين نشوف العدد ونأخذ بعضها. أعطني يا شيخ. اللي انتهى يرفع يده.
السلام. شكرا شكرا. خلاص انتهت. واحد اثنين. البقية أين البقية؟ لا لو توسعت طيب. يجي الصلاة قول لي. ها الإقامة. بسرعة مشايخ. خلصتوا؟ طيب كم أخرجت؟ أنت كم أخرجت يا شيخ؟ 13؟ أيوة 8. هو يقول 13 وأنت 8. إذن في فرق، يعني أنه زاد يعني كان تنقصت. أيوة كم؟ 28. هذا معقول جدا. أيوة 45. كثيرة جدا ممكن. طيب يمكن نسمع بعضها. عطنا واحدة، عطنا 2. خلكم فاتحين المصاحف. الحمد. الحمد هذه عامة في كل ايش؟ حمد. طيب أي نوع من أنواع الخمسة اللي ذكرناها؟ رقم 1 صح ولا لا؟ الاسم المعرف بالألف واللام. جيد. عطنا واحدة ثانية. السماوات عامة في كل السماوات. غيره. أيوة أنت يا شيخ. ما في السماوات وما في الأرض. ما في الأرض عامة في كل الأرض. وما ما هنا وما هنا أيضا عامة. أيوة يا شيخ. أنت يا شيخ. أنت أيوة. ما يلج في الأرض يعني كل ما يلج في الأرض وكل ما يخرج منها. ممتاز. الجهة هذه في أحد؟ أيوة أنت. وما ينزل كل الذي ينزل، ما ينزل من السماء وما يعرج فيها. يا سلام. أيوة أنت. السماء. أيوة أنت الأخير. ها؟ مثقال ذرة مضاف مضاف إليه. كل مثقال ذرة. نعم. الذين كفروا صح، سواء في الواو الجمع الموجودة في كفروا أو الذين. يا سلام. ها الغيب، لأن قال عالم الغيب،
فهو في كل غيب، عام في كل غيب. أيوة أنت يا شيخ. ولا في النكرات، أحسنت، ولا في النكرات، وإن كانت التي بعدها ليست نكرة. نعم حمزة. في كتاب، في كتاب. أي واحدة من الخمس يا حمزة؟ الرابعة؟ الخامسة؟ مكتوب قبلها لا، بس إيش الآية؟ ذكرني بالآية. إلا في كتاب، ما قال لا في كتاب. لا ما بصح. أيوة أنت، بس ارفع يمينك تفضل. الحق توافقونه؟ آية 6 من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط مستقيم. العزيز الحميد. ها توافقونه ولا فيها نظر؟ تحتمل. جيد. يكفي يا مشايخ، كثيرة جدا. أكثر ما في القرآن هو العام، ولو فتحنا صفحة وصفحتين، أي صفحة امسك أي صفحة تلقى 30 40. ولذلك الأخ معاذ هو أقرب واحد، كونه قال 45 فهي قريبة من 45 حقيقة، وستجد أكثر من ذلك في بعض الصور. ولو تأملنا أكثر وأكثر سنستنبط عمومات كثيرة جدا، فلا تخلو صفحة من القرآن من العمومات. ننتقل إلى المذكرة أو الكتاب ونكمل. والعموم قال والعموم من صفات النطق لا بد أن يكون له صيغة، لا بد أن يكون للعام أو للعموم صيغة، فيخرج ماذا؟ في عام يخرج هنا العلة، فتخرج العلة، لأن العلة ليست من صفات النطق يستنبطها الفقيه، والعلة فيها عموم وتسمى العموم المعنوي. العلة فيها عموم وتسمى العموم المعنوي. فنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن شرب الخمر، وقال لعن في الخمر 10، الخمر بذاتها وشاربها إلى آخره. لكن ما العلة؟ العلة الإسكار، فيدخل فيها كل خمر. لماذا؟ كل ما أسكر دخل في الحكم في العلة، ولذلك العلة من العموم المعنوي. لكن المؤلف لا يرى ذلك، ولا يجوز دعوى العموم في غيره من الفعل وما يجري مجراه. أحسنت. مثل يجري مجراه، اكتبوا المصدر. المصدر مثل تحرير رقبة، أصلها حرر رقبة. أما الفعل قضى النبي صلى الله عليه وسلم بالشفعة، فكلمة قضاء هل هي عامة في كل قضاء ولا مطلق؟ مطلق. أما الشفعة فهي كلمة أخرى وهي عامة. قضى النبي صلى الله عليه وسلم بالشفعة، هذا في الفعل. الفعل مطلق ولا يكون عاما، ويلحق به ما يجري مجراه وهو المصدر، فالمصدر نائب عن الفعل. لأن علماء النحو مختلفون، هل الأصل هو الفعل الماضي أم أن الأصل هو المصدر؟ نعم. كما في جمعه صلى الله عليه وسلم بين الصلاتين في السفر رواه البخاري. نعم. فكون النبي صلى الله عليه وسلم جمع، فكلمة جمع ليست عامة، مطلق. نعم. فإنه لا يعم السفر الطويل والقصير، فإنه إنما يقع في واحد منهما، وكما في قضائه صلى الله عليه وسلم بالشفعة للجار. اكتبوا في الصفحة المقابلة الفرق بين العام والمطلق. الفروق كثيرة، أذكر فرقا واحدا مهما. العام يجب في كل أفراده، العام يجب في كل أفراده، إن المسلمين فهو في كل مسلم. المطلق وذكرنا أنه مبني على الفعل أو المصدر، فهو يكفي فيه واحد، يكفي فيه واحد فقط. فمثلا جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين الصلاتين في سفر، فهنا النبي صلى الله عليه وسلم جمع. أي سفر؟ لا بد من أحدهما، إما الطويل أو القصير، ولذلك المؤلف قال إنما يقع في واحد منهما. تفضل يا شيخ. وكما في قضاء صلى الله عليه وسلم بالشفعة للجار رواه عن الحسن مرسلا، فإنه لا يعم كل جار لاحتمال خصوصية في ذلك الجار، وهو الجار المشارك وليس الجار الملاصق، الجار المشارك. أيضا فتحرير رقبة مؤمنة،
هل يحرر كل رقبة لو إنسان عليه كفارة قتل أو كفارة ظهار، هل يحرر كل رقبة في الدنيا أم يكفي واحدة؟ يكفي واحدة لأنها مطلق ليست عام. نعم. والخاص يقابل العام. أيوة، إيش عكس العام؟ الخاص. وعندنا قاعدة: الخاص مقدم على العام، لكن لا بد أن يجتمعا في مكان واحد، وهذه سأتي إليها. نعم. فيقال فيه ما لا يتناول شيئين فصاعدا من غير حصر، نحو رجل ورجلين وثلاثة رجال. أيوة. والتخصيص تمييز بعض الجملة، أي إخراجه كإخراج المعاهدين من قوله تعالى: فاقتلوا المشركين. إلا المعاهدين. طيب، ما الفرق بين الخاص والتخصيص؟ أسمع، ما الفرق بين خاص يقابل عام وتخصيص؟ تخصيص يقابل عموم، فما الفرق بين الخاص والتخصيص؟ أيوة أنت يا شيخ. أحد أفراد العام، بعض أفراد العام. والخاص بعض أفراد العام. نعم، الخاص بعض أفراد العام. أمامك الخاص يقابل العام. طيب نرى آخر. الجهة هذه ما هم نشيطين، ليش؟ أنت الخاص لفظ يأتي من أصله لا يستغرق إلا واحدا، وأما التخصيص فهو يدخل في العموم، اللفظ الذي جاء عاما فيدخله التخصيص في جانب العام. بديت تقرب، أنت قريب، بس المشكلة الصياغة. أنت واضح أنك فاهم، بس ما استطعت إيصال المعلومة. طبعا الأخوان ما سمعوها، أنا أوضحها لهم. هاي مشايخ، إيش الفرق بين الخاص والتخصيص؟ واضحة. ها أيوة أنت. الخاص يأتي خاص بس أنه مقابل العام. انظر في الكتاب ماذا يقول: والخاص يقابل العام، فالخاص عكس العام. لا. أيوة أنت. الخاص أيوة شيء خارجي، والتخصيص من ضمن الجملة. لا. طب بعطيكم إياه باختصار شديد خلاص. الخاص كما قلتم لفظ خاص ولفظ عام. مثلا اقتلوا المشركين لفظ عام، إلا المعاهدين لفظ خاص. خلاص. التخصيص هي عملية النظر في العام والنظر في الخاص والجمع بينهما. فالعملية الذهنية التي تحصل منك، هذا هو التخصيص. واضح الآن؟ فالتخصيص منك أنت تقوم بعملية التخصيص وربط الخاص بالعام أو حمل العام على الخاص، فهي عملية ذهنية نفسية. بينما الخاص هو الذي عكس العام، لفظ خاص عكس لفظ عام. قال: والتخصيص تمييز بعض الجملة. هذه عملية ولا ما هي عملية؟ وضحت لكم الآن؟ الخاص لفظ والعام لفظ، بينما التخصيص تمييز بعض الجملة. يعني أنا فعلت شيئا، أنا رحت آتي بالخاص والعام وأحمل الخاص على العام. هذه انتهينا خلاص. نكمل إن شاء الله بعد صلاة العشاء. وصلى الله على نبينا محمد.